الله، شلون حسوني؟ اجيتك بسيارة صغيرونه بس راح اروح. انت ما قلت لي هلا بيك؟ لا اريد اقوى، اموت عليك. هذا السكوتر يطبق هنا، هنا نضمه. okay، بس مو بس سكوتر، لازم غير شغلات، صحيح لو لا؟ جيب لي جيب لي. نختار. والله عندك ذوق، والله عندك ذوق. حلوين حسون. بصراحة بصراحة بكل صراحة، انت متابعني ولا ما متابعني؟ اكيد. انا اموت عليك، يبعد عمري انت. هسه نختار ساعة. هنا الحيرة، مو هنا حيرة. هن عندنا ثلاث انواع او نوعين، لا ثلاثة، ونختار وحدة. والله هم عندك ذوق تحسون، انت ذهب ذهب، مو صحيح؟ اعطيني ذيك الايد الحلوة. هاي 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 هاي، يا الله ايش ايد حنينة. حسون بصراحة بصراحة، شنو امنيتك بالحياة؟ الطيب. الطيب. هاي توني هم سألت وحدة قلت لها شنو امنيتك؟ قالت امنيتي اطيب ونلعب اني وحسوني. تحب منو باللواعي بالطوبة صدق؟ الله عليك. كلهم كلهم كلهم. يونس محمود شنو رايك بيه؟ ابو ذنون. يونس محمود جاب لنا الكاس 2007، هيك سوى. عاش العراق. ايش فتح حلقة عاش. شنو رايك بيه؟ تحبه؟ يلا قول له هيش بوسه الى وللمتابعين، نحبكم حياتي. يلا انا اروح. تريد شيء؟ لا. بس السوق بالسكوتر على كيفك، متفقين؟ تفتر هنا. يلا حبيبي في امان.